يابا وخلي كل البهدله دي حسن مبارك من استجدة ولبسنا الشرطه دي. واذا كانت قناع صح اللي مش احنا لو اتمسك واحد فينا دلوقتي مش هياخد يتنطش 5 سنين محكمه عسكريه. واللي قتلوا المستظاهرين ده واللي قتلوا المستظاهرين مش محكمه عسكريه ويأجل في حكم القضاء. يا عم صلي على النبي لبسونا السلطانيه. يا عم السلطانيه دي لبسنا الشعب. بقول لك اعتشان وش اعتشان؟ طب احنا اعتشان عشان يتصرف في عصام. هو بيتكلم صح والنعمه صح. احنا الكل نلطم على وشوشنا. هنطلم على وشوشنا. والله هو بيتكلم صح. هو ارجل مني ومش هيخلصوا. والله انت ارجل مني احنا الكل يا عم. يلبسونا السلطانيه يا عم الحقوق. الزباله لم زباله من التحرير بس البلد لسه فيها زباله وما خرجتش والزباله لسه موجوده. هنشوح قال لك هنعمل اعتصام ومش ماشي من يوم التحرير لما يجيبوا لنا من كفر الشيخ. وانا شرم الشيخ انا عندي كحه اروح اتعالج في شرم الشيخ. انا مش حرامي على الاقل مش حرامي ومش مموت الناس عشان يقول لك حسني مبارك اهو لقيت ساعه لقيت ساعه اروح اوديها للناس المسؤولين. مش حرامي. مش عندي 70 مليون في كرسي واليوم ما اتعب يوديني كفر الشيخ. شرم الشيخ ويقول لك مسبوس وتجايب له دكتور من المنيا. ماشي يابا دي كوسه كله. ومش عايز اقول بقى كلام اللي اتقدم. مش عايز اقول كلام اللي اتقدم. استغفر الله العظيم. انت في التحرير يا اللي بيحصل ده كوسه وحسني مبارك قاعد في كفر الشيخ ومش خارج منها واحده تانيه. شرم الشيخ قاعد في شرم الشيخ كفر الشيخ يجي لا مؤاخذه طوره. يجي طوره لا مؤاخذه ومش اللي بيسرق الكيف بيودوه طوره ببلد. يا سيد رئيس الوزراء احنا بننادي دلوقتي في البيان بتاع عدوى كاننا رقم 1. احنا مستعصمين هنا. ماليش دعوه انا بقى بدستور اولا ولا ما بفهمش في السياسه. حرامي يجي طوره او الحافز بتاع البشاشين. بعرفش انا كلمه دي فيش واسطه. هو بعد الثوره في واسطه. في واسطه بعد الثوره. هو حسني مبارك واسطه يعرف امين سلطه مقعده في كفر الشيخ من الاخر. والناس اللي معاهم المسدسات اللي بتجيب من بعيد موتوا كام؟ 20 موتوا قد ايه القماشه دول؟ مش القماشه موتوا الناس قد كده ولا اسود انا بقى اقسم بالله اروح كفر شرم الشيخ ومش ماشي من هناك الا ما يخرجونا. بص يابا اعتصام حتى يتصرف سعصام. اعتصام حتى يتصرف سعصام. اعتصام حتى يتصرف سعصام. مش لبسنا السلطانيه. اقسم بالله حسني مبارك لازم يستقدم لمحاكمه ومش محاكمه ترمخه. عشان القضاء والقدر ده امنت بيه. لكن القضاء الثاني القضاء والغدر انا شاكك فيه. وفي ترمخه. القضاء الاولاني والقدر ده قضاء رباني. الثاني ده براني بيترمخ. مترمخ على الراجل والوليه ويأجل لك القضايا صباح الفل يا ابو الحاج. واعتشان لحد ما يتصرف سعصام. وانا قاعد هنا بقى لحد ما يجيبوه من كفر الشيخ. مش في لا مؤاخذه قماشه. مش في قماشه دلوقتي. ما هو سابوا القماشه مسكوا القماشه اللي موتوا الناس. اقسم بالله ما مسكوا القماشه. وانا بقى عايز ابني قماشه يضربني بقى بالقماشه بتاعتي. خلي بالك. يا عم القماشه. واحنا مش اقل من الشهداء اللي ماتوا لما كانوا بيخشوا علينا من ناحيه الابل بالجمل والحصان والحمار. وقفنا رجاله ولا ما وقفناش رجاله؟ ولا جنينا زي ولا اول ما دخلوا بالجمل احنا قلبي ودوني كفر الشيخ. بتسلبك اقسم بالله بتسلبك. اقسم بالله. ومين اللي كان بيكشف عليه؟ لو صح بقى يابا لو في ناس هنا دكاتره او مرجيه احنا نروح نكشف عليه. هنكشف ازاي بقى؟ مش مخليني الراجل اللي كان بيزور التكاليل ويقول لك خالد اللي مات ده. خالد سعيد خالد سعيد بلع بانجو.
لا مؤاخذه بيشتغلنا. هو نفس الراجل ده اللي اتكشف على مبارك وقال لك حسني مبارك عنده الفشه، ما كان زي القرد قبليها. ما كان زي القرد، وكان بيقابل ملك البحرين وملك بلاد دكرون ونقابل الناس دي. الله يسوح، اقسم بالله اقسم بالله دم الشهداء ده مش هيروح ومش هنصالح يا حسني مبارك لو خدنا حقنا بدراعنا. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. كفر الشيخ يا كفر الشيخ هنجيبه من كفر الشيخ. كفر الشيخ، كفر الشيخ، شرم الشيخ هنجيبه من شرم الشيخ. كفر الشيخ وكفرنا كلنا. اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم 3 مرات. المصابين مش لاقيين يا عم مستوصف يكشف عليه. مخبوط في عينه ودي الكلمه بقول عتوه كان ايه. المتصاب في عينه برصاصه مش لاقي مستوصف. وابن الشيخ الله العظيم قاعد في كفر الشيخ تكييف وجبنا نستو ويخش له بالبيف. وجايبين له فريق طبي من بره يعالجه فريق طبي يعالجه نفس الكوشه تاني. لو الشوله دي نامت عتوه كان انا مش هينام واروح اجيب امه من مستشفى كفر الشيخ وادخل المصابين دول اللي مش لاقيين الدواء هم اللي يتعالجوا من كفر الشيخ. واحنا لو قلنا اللي يسمع والله بيتكلم كلام صح. لو سلقت شلل اقسم بالله كانوا يحطوك في الحجز يومين. لو سلقت رغيف 10 جنيه. لما يسرقوا هم يبقى حلو. التاني سلق لك 70 شمبار وقعدك في كفر الشيخ واحنا كلام على باب الله والناس قاعده في الحال ولا سيبوا. احنا حققنا مطالب الثروه. مطالب ثروه ايه اللي هتلعب بالحاج؟ ما حققش حاجه. صلي على رسول الله. ما حققش حاجه اقسم بالله. يجي من كفر شرم الشيخ ويقعد في طوله. طوله مش نافعه. امال يعني المحابيش اللي في طوله دول كلاب؟ مش بني ادمين. صح، مش بني ادمين. ما في طوله واحد محبوس عنده كلى، عنده سوريان تاجي، عنده حاجه في الليل، عنده كبد بس مش بيستعبط بقى. مش بيستلبط. عيان بجد، عيان بحي وحيين. مش قلبي اكبر دليل فيك يا شعب مصر لما حكموا على الوليه قال لك هنحبسها. عملت لك ايه؟ قلبي خد يابا قرشين وامشي. مشوها نكت زي لعيبه الكوره اللي بتستلبط. بيقول لك هو نفسيته تعبانه. نفسيته محني ده كهني ده. نفسيته تعبانه. وام الشهيد اقسم بالله ست بتعيط وام الشهيد وجوزها ابنها واخد رصاصه من القماشه في دماغه. دي بقى عندها اكتئاب ما حشش هو بالكتاب. اقسم بالله لو هرب منها ولا حصل تلمخه في الهديه لان عرفك الاكتئاب يا عم حسني. عرفك الاكتئاب ويعني ايه ولادك لا مؤاخذه يتعكسوا ومفيش وسايط بقى. وخلي امين الشرطه ينفعك. في رقبتنا يا جماعه انه يرجع من كفر الشيخ.